السلام عليكم. كتشوف لاعب مثل بيكي وما ادراك ما بيكي، يعني مع اسبانيا ولاعب مشهور كيرشح المغرب انه غيكون هو الفرس ولا غيكون هو الحصان الذهبي او الحصان كما كيقولوا الاسود كاس العالم. فهذا كافي في حد ذاته، زيد على كثير كثير اللي رشحوا المغرب. فهاد الترشيحات ما جاوش على عبات، فاش جاو على واحد بزاف ديال الحوايج مقاييس، من بينهم مارسيلو بزاف كيقيسوا القيمة ديال اللاعبين، كيقيسوا التطور ديال الكره في المغرب، وكيقيسوا كذلك ال parcours، يعني داك المسار اللي كيكون من اعوام وغادي. هادشي اللي كيخليهم انهم يرشحوا المغرب انه يكون فائز ولا يكون الحصان الاسود ديال كاس العالم. حنا ما بغيناش ديك العين بزاف، دابا الخصوم غيوليو مدايرين لنا 1000 حساب، ماشي بحال 2022. كذلك مبقاش 32 فريق فولا 48، هو صعب، ولكن حنا كنستشرفوا اي حاجة. ان شاء الله كاس افريقيا خديناها نمشيو بواحد الحرية، اللي جا مرحبا به.